عايزك كده تبص على الفيديو الجامد ده. انبهرت مش كده؟ تعالى اوريك الفيديو ده اتعمل ازاي، عشان في ناس كتير جدا منشنت لي على الفيديو ده وطلبت مني اشرح لها بالتفصيل الممل. هو مش هيبقى ممل ولا حاجه، تعالى متعك. اول حاجه طبعا عشان تبقى عارف، فالمشهد ده جزء من انمي اسمه ديمون سلاير. الفكره بكل بساطه انك بتمسك سيف وبتطلعه حته صغيره وبعد كده بيطلع منك كهرباء كتير وحبه الحركات بقى الصايعه اللي احنا شفناها في الفيديو. تعالى اول حاجه نتكلم عن التصوير. طبعا الشخص بيقف ورا جرين سكرين وبيبدا ان هو يعمل المشهد بتاعه، وعشان يسهل الموضوع بيكون لابس لبس قريب جدا من الشخصيه عشان خاطر الموضوع ما ياخدش منه وقت اكتر. وطبعا هو بيتصور في مصدر هواء حواليه عشان خاطر يحرك شعره ويحرك وشه كانه بيجري بالظبط، وفي نفس الوقت في اضاءات برضه حواليه بتتحرك عشان خاطر تديك انطباع ان في حركه. خلاص خلصنا تصوير كل المشاهد، تعالى بقى اوريك الجزء الاصعب. طبعا مش حابب اتنمر على الراجل ده لانه جامد جدا الصراحه، بس هو ذات نفسه قالها ان وشه رفيع جدا مش شبه الشخصيه اللي هو عايز يبقى زيها. حتى لما طلب من الشخص اللي شغال معاه في الاستوديو ان هو يعمل له شخصيه 3 دي تكون شبه شخصيه الانمي عشان هي اللي هتجري وهي اللي هتتحرك، عمل له شخصيه بوش اكبر شويه. عشان كده بيجي دور افتر افكت بعد ما بيصور مشاهده زي ما اتفقنا، بيبدا يعمل تراكنج للوش عن طريق برنامج افتر افكت، وبعد كده بيبدا يتحكم باي حاجه في البرنامج. تقدر ان انت تكبر مناخيرك، تقدر ان انت تصغر ودانك، تعمل اي حاجه حرفيا. جينا عند مشكله الشعر. الشعر لازم يتحرك حركه صعبه جدا، ما ينفعش تتعمل بمصدر الهواء اللي حواليه. عشان كده بيجي دور 3 دي موديلنج ان هو يعمل شعر بيتحرك، والموضوع ما بيبقاش سهل خالص يا جماعه ان انت تحرك كل شعرايه في اتجاه مختلف. اتاكد من الكلام ده، الموضوع مش سهل خالص. طبعا انت متخيل ان كده المشاكل خلصت ويلا بينا الموضوع بقى سهل. تعال افكرك يا صديقي ان في عالم كامل حواليه وفي افكتات كهرباء لسه ما اتعملتش، فبيطلب من شخص تاني من التيم ان هو يعمل له عالم كامل حواليه ببرنامج انريل انجن 5، وشخص عاشر من التيم يعمل له افكتات الكهرباء والافكت اللي بيبقى في عينيه زي اللي انا عملته قبل كده في كام فيديو. لو انت ما شفتهمش ففاتك كتير قوي عشان انا جامد يعني بعمل الحاجات دي على فكره. وبعد ما كل الكلام ده خلص بنيجي عند اخر حاجه مهمه قوي. لما يبدا يجري المفروض في انفجار في الارض بيحصل وشظايا بتطلع في كل مكان. في شخص 11 بقى بيروح يعمل الارضيه دي ويخليها واقعيه جدا وهي بتنفجر عشان خاطر تدي لمسه حلوه للفيديو وتحسسك ان الفيديو طبيعي. وبعد كده بقى شويه تعديل على الالوان، على حركه السيف دي والاضاءه اللي بتطلع منها، على اخر حاجه وهي الساوند افكت. وعشان خاطر يعمل فيديو بتاعه مميز قرر ان هو ما يحملش ساوند افكتس من اي مكان ويعمل افكتات الصوت بايده عشان يتاكد ان مفيش حد استخدمها قبل كده. فقعد بقى يجيب حاجات ويحركها قدام المايك ويعمل اصوات عشان يبان ان السيف بيتحرك. الموضوع كان متعب جدا الصراحه، انا كنت بتفرج على الفيديو وانا مشفق عليه والله العظيم. وفي النهايه بيطلع لنا بالنتيجه العظيمه دي. مش هدف ان اعرفك الفيديو ده اتعمل ازاي لاني اكيد ما اعرفش الحاجات دي بتتعمل ازاي بالظبط، ولكن هدفي اعرفك ان حاجه زي كده احتاجت استوديو كامل واحتاجت مجهود اسابيع عشان في الاخر تشوف كام ثانيه، عشان تعرف بس قد ايه الناس دي بتتعب بجد وقد ايه انا بتعب في الفيديوهات. فلو انت لسه ما عملتش لايك للفيديو وفولو ليا فاتمنى تعمل لي لايك وفولو عشان خاطر الموضوع ده بيشجع جدا ونكمل في السلسله دي. لو انت حابب تعمل لي منشن على اي فيديو وتسالني اتعمل ازاي قول لي في الكومنتات او منشن لي هناك وانا هعمل فيديو على طول. ويجي في الاخر بقى واحد يقول لك